مدينه ممله. المهم دابا كنتوني خارجه كنطور شويه حدا البحر، كنشم شويه الهواء، وحنايا البحر باقي ما حلولش لينا كاع، ما كاينش كاع البحر ما محلولش باقي مسدود. دونك مره كنجيو شويه على البحر باش ما كنقنطوش. المهم ان شاء الله في هاد لاشين ناويه نخرجكم معايا، باسكو كما قلت لكم هاد المدينه ديال طنجة فيها ما يدار، يعني كل مره كيكونوا عندي ديزاكتيفيتي اللي هما جداد. نتمنى زعما نخرجكم معايا ونساريكم وتشوفوا داكشي اللي كنشوف حتى انا، اللي كنكتشف، باسكو حتى هي مدينه جديده عليا. ولا عجبكم الكونتوني وعجبكم شنو كندير قولوا لي. ما عجبكمش قولوا لي سيري بحالك حيدي من اليوتيوب. المهم ان شاء الله نكون خفيفه عليكم، وسي فو فولي زعما بغيتو شي حاجه نوريها لكم، بغيتو تعرفوا شي حوايج نوريهم لكم، قولوهم لي في لي كومونتير وشجعوني راني كنحشم. يلا ودابا تساروا معايا شي شويه.